Salut Loulinette, ça va, vous allez bien? Alors, تكملة les exercices اللي كنا بدينا ديال l'exponentielle, درنا la première partie et la deuxième partie. ولا لاحظتوا معايا la première partie خدمنا فيها la simplification و une partie les équations, pardon. La deuxième partie خدمنا فيها le reste ديال les équations ودزنا une première partie من les inéquations. Maintenant, on va essayer de terminer les inéquations. Attention, ce genre d'inéquations il est demandé aux élèves انهم يميتريزيوه pour la simple raison انك تقدر تلقى اسئله مباشره في هذا الشيء وتقدر تلقى دي فونكسيون ديريفي اللي انت عندك ان بوزوان انك تعرف متى كيكونوا بوزيتيف متى كيكونوا نيجاتيف باش تقدر تعرف لا فونكسيون متى كتكون كروسونت متى كتكون ديكروسونت. دونك ليتيد دو سين شي حاجه اللي هي امبورطونت وخاص الانسان يعرف ليها باش يقدر يسلك راسو في لي زيكزارسيس. الوغ اجيو معايا نشوفوا لا سيتيام انيكواسيون. نورمالمون سي ان برودوي هادي في هادي امتى كتكون سوبيريور او ايغال زيرو. وهنا بكل صراحه غادي نجيك من الاخر، من الاحسن ملي كيكون عندك الضرب ديال دو شوز وحداهم سوبيريور او ايغال ولا انفيريور او ايغال ولا سوبيريور ستريكتومون ولا انفيريور ستريكتومون، il vaut mieux انك تفكر فاش في ان تابلو دو سين. وباش دير لو تابلو دو سين نورمالمون ديال واحد البرودوي ولا واحد اللعيبه نورمالمون خاصك تعرف كاع لي بارتي اللي عندك هنا كل وحده فين كتنعدم. دونك ما يمكنش نديرو ان طابلو سين ديال شي حاجه سون سافوار او بريالابل امتى كتنعدم. داكور. الوغ دونك لوبجيكتيف دابا ديالي انا هنا جو في لو تراسي ايسي. هذا هو لوبجيكتيف ديالي هانتوما غتشوفوه دابا هنا سي دافوار ان طابلو سين. هاد لو طابلو سين غادي يكونوا فيه كاع لي بارتي ديال لينيكواسيون عندي. لاحظ معايا مزيان شحال من وحده درت هنا، شحال من درت 4. وحده ديال اكس، اكس نعم سيدي منين راه من موان لانفيني جوسكا بلوس لانفيني. une ligne ديال لا بروميير بارتي ديال اكس بو دو اكس موان 2، une ligne ديال دوزيام بارتي ديال اكس بو دو اكس موان 3، و après la troisième ligne normalement c'est le produit ديال les deux parties. donc c'est x بو دو x moins 2 وهنا x بو دو x moins 3. D'accord. D'abord, باش نعمر هذا لو طابلو هذا je dois faire un travail ici en double, c'est-à-dire chaque partie غادي نسقسيها او غادي نسولها امتى كتساوي زيرو. دونك لا بروميير بارتي اكس بو دو اكس موان 2 امتى كتساوي زيرو، كنلقى راسي جو سوي اون فاس مع واحد ليكواسيون ديال ليكسبونسيون. ليكواسيون ديال ليكسبونسيون لاحظتوا معايا راه بحال هاد اللعيبات هادو اون لي ديجا ميتريزي في البارتي الاولى وحتى لا بارتي الثانيه. بسم الله. دونك اكس بو دو اكس موان 2 امتى كتساوي زيرو، ملي كتكون اكس بو دو اكس ايكال 2. وهنا بيان سور تعلمنا انني باش نوصل لاكس عندي ليكسبونسيون غندخل عليه الان. Donc le ln de l'expo de x égale le ln de 2. La chose اللي غتسمح لي نختزل هذا مع هذا باش تبقى عندي x égale quoi ln de 2. L'autre partie, la même question, expo de x moins 3 امتى كتساوي 0 ملي كتكون expo de x égale 3. يعني عاوتاني هنا غندخل ln de expo de x égale le ln de 3. ln غيحيد expo غتبقى عندي x نعم سيدي égale le ln de 3. donc عندي ln de 2 وعندي ln de 3. شكون هو لو بلو بوتي فيه؟ معروف ان ln سي فونكسيون حتى هو كرواسونت، قد ما كبر x قد ما كيكبر مع ln اوتوماتيكمون. 2 elle est inférieure à 3 donc ln ديال 2 elle est inférieure à ln de 3. donc غادي نسبق ln ديال 2 هنا ونخلي ln de 3 هنا وابخي هنا نهبط هاد الخطوطه حتى لتحت دو سيت فاسون. دابا نعم سيدي غادي نجي عند لا بروميير بارتي غنقول لها انت فين كتنعدم غنقول لها كتنعدم في ان ديال 2. وهنا شنو القاعده اللي غنعتمد عليها فاش نضرب اكس بو دو اكس بلوس، يعني شنو الاشاره اللي لاصقه فيه هنا بالضبط شنو الاشاره عندي سي بلوس. دونك هو اللي غيكون ادغوات وهنا سي لو سين كونترير. اكس بو دو اكس موان 3 فين كتنعدم مع سيدي في ان دو 3. دونك ادغوات سي بلوس باسكو الاكس بو نضرب في بلوس دونك هنا سي بلوس هنا موان. Alors, sur l'intervalle moins l'infini ln de 2 هذه نيجاتيف وحتى اخرى نيجاتيف، اذا الضرب ديالهم اش غيعطيني؟ لو بوزيتيف. هنا الموان وهنا البلوس. اي بويسكو سي ان برودوي يعني ضرب من الاحسن تهبط الزيروات بجوج. علاش؟ لحقاش اذا كان عندي الضرب اي طرف من اطراف الضرب نعادم الضرب كله كينعادم. داكوغ. دونك ماتنو عندنا ان طابلو سين اللي هو كلير وواضح وباين. اسمعني مزيان. دابا كترجع ليكواسيون ديالك كتقول هاد الناس اش باغيين او انت اش باغي تعرف امتى الهدف هذا امتى كيكون بوزيتيف. وسيدي هدف هذا كيكون بوزيتيف يعني كتقلب تاع لو بلوس ها لو بلوس et le positif ici et ici c'est-à-dire lorsque x joue entre
moins l'infini ln ديال 2 ou entre ln de 3 et plus l'infini. Donc tout simplement بكل بساطه كتجي وكتعطي l'intervalle اللي هو la solution ديال هاد l'inéquation. Donc toujours هنا moins l'infini jusqu'à ln ديال 2. علاش قلت toujours parce que ديما moins l'infini l'intervalle ouvert. Union واحد l'intervalle واحد اخر شنو هو ln de 3 plus l'infini toujours ouvert. هنا الله يرضي على ولدي باش تعرف هنايا كي كطرح لا كيسيون واش يكون فيرمي ولا يكون اوفير. هنا عندك او ايكال زيرو. ما معنى او ايكال زيرو؟ يعني حتى هذا الزيرو حتى هو راه مطلوب. مرحبا او ايكال زيرو يعني امتى كيتساوي هادشي زيرو في الالين ديال 2. دونك هنا جو في ميتر l'intervalle ديالي فيرمي دو سيت فاسون. واضح؟ دونك لقينا لا سوليسيون ديال لا بروميير inéquation. Deuxième inéquation, on va refaire le même travail, mais cette fois-ci, j'ai changé un petit peu les trucs باش l'élève يتعود على لو كالكيل. بحال مثلا انا ما درتش اكس بو اكس موان 1 درت 1 موان اكس بو اكس باش نشوف كيفاش غتعامل معها. هنا ما درتش اكس بو بوحدو ضربته لواحد العدد باش نشوف كيفاش غتعامل معاه. داكور. الوغ على بركه الله. دونك جو فير لو ميم ترافاي. هنايا جو في مي دوموندي 1 موان اكس بو دو اكس امتى كتساوي 0 ملي كتكون عندنا سيدي 1 ايكال اكس بو دو اكس. يعني تو سامبلومون دخل هنا الان ودخل هنا الان. هنا الان دو 1 معروف هو 0. الان دو 1 سي 0 وهنايا الان غادي يحيد لي اكس بو تبقى عندي اكس. دونك هاد لابارتي الاولى كتنعدم كون اكس ايكال 0. مزيان. على لا دوزيام بارتي نعمل سيدي. دوزيام بارتي 2 اكس بو دو اكس موان 1 امتى كتساوي 0 ملي كتكون 2 اكس بو دو اكس ايكال 1. هنا خصنا نتخلصوا من هاد 2 ما فيها باس. دونك اكس بو دو اكس ايكال 1 دومي. دونك ا سو نيفو نقدر دابا ندخل الان ماشي مشكل. رغم انني كنقدر ندخل الاولى هنايا مي كيفاش نسد على الكلاس هذه وبحثت فيها راه ساهله حتى هي ماشي مشكل. الان او vous pouvez m'envoyer des questions je peux vous répondre على هاد اللعيبات هادو. Il y a plusieurs façons de faire. Donc le ln ديال x de x égale le ln de 1 demi. D'accord. دخلت هنا ln دخلت هنا ln باش حيديه ln حيدها اكسبونسيون تبقى عندي x égale quoi ln de 1 demi. ولا عقلتوا على ln ديال 1 sur b c'est moins ln de b. Donc تقدر تردها moins ln de 2. إذا la première valeur c'est 0, deuxième valeur c'est moins ln ديال 2. مزيان. دابا غنمشيو نعمل سيدي غادي نطراسي لو طابلو دو سين ديالي. Alors le tableau de signe elle sera de cette forme. Première ligne ديال x, deuxième ligne ديال première partie, la troisième ligne ديال deuxième partie et la quatrième ligne et la dernière c'est le produit le جدال. D'accord. Donc on a x من moins l'infini le plus l'infini هنا 1 moins x produit x وهنا نعمل سيدي 2 x produit x moins 1 وهنا نعمل سيدي c'est le produit ديالهم اللي هو h 1 moins x produit x fois 2 x produit x moins 1. Alors عندي 0 وعندي moins ln de 2. هنا نفتح واحد بارونتيز بسيط بزاف الله يرضي عليكم. نسى لي هاد لو موان في الاول. ln ديال 2 اسكو سي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ سي بوزيتيف لحقاش 2 ديباس لو 1. معروف ان ln امتى كيولي ln بوزيتيف؟ الا كان لي فوسط منه كبر من واحد. دونك ln de 2 c'est positif donc هنايا moins donc c'est négatif. Donc automatiquement هاد لو نومبر elle est inférieure que ce nombre. Donc هنا عندي moins ln de 2 وهنا عندي لو 0 كوم دابيتود كنهبط الخطوط حتى لتحت. دابا غنجي عند هادي 1 موان اكس بو دو اكس فين كتنعدم الا كان اكس هو 0 كنجي هنا وكندير 1 0. اي لا الله يرضي على ولدي فاش مضروب الاكس بو دو اكس موان. دونك هنا موان وهنا بلس 2 اكس بو دو اكس موان 1 فين كتنعدم في موان ln دو 2 ادغوات فاش مضروب اكس بو دو اكس 2 بوزيتيف. دونك هنا سي بوزيتيف وهنا نيجاتيف. دونك ملي كتكون وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف الجداء غيكون نيجاتيف وهنا الجداء غيكون بوزيتيف وهذا في هذا غيكون نيجاتيف. و بيان سور سي ان برودوي هبط الاصفار بلا ما تشاور. غادي نشرح لك ليكزومبل الاول باش كنهبطهم. دابا سيل فو بلاي اش باغيين هنا؟ باغيين هذا في هذا امتى كيكون ستريكتومون نيجاتيف يعني قطعا. دونك ها هو كيكون هنا ستريكتومون نيجاتيف هنا وهنا سيتادير ملي كيلعب سي اكس ما بين موان لانفيني موان ln ديال 2 et après 0 jusqu'à plus l'infini. لاحظ معايا لا سوليسيون. دونك s égale moins l'infini moins ln de 2 union 0 plus l'infini. سؤال est-ce que c'est fermé ou ouvert l'intervalle هنا؟
واش كاينه او ايغال؟ لا. اذا الله يرضي عليك سي اوفير. اوفير سي دو سيت فاصون. Alors j'espère bien اننا نكونوا غاديين كنافونسي دقه دقه. Maintenant on va passer à l'inéquation numéro 9. L'inéquation numéro 9 شنو هو الجديد فيها؟ هاد لا بارتي كتشبه لهاد لي بارتي اللي عندي هنا. سوف كو سيت بارتي اللي فيها الجديد. علاش درت هاد لا بارتي بحال هكا نورمالمون؟ باش نقول لك اول الحاج رد البال. Je sais et tu sais que l'expo elle est toujours positif. Donc expo toujours positif مضروب في 2 موت بوزيتيف plus 1 موت بوزيتيف. C'est-à-dire هاد لا بارتي كلها بوزيتيف. اذا هنايا خصني نكون قافز ونعرف ان هاد لا بارتي كلها سي بوزيتيف. اذا ما كاينلاش نبرزط راسي معاها. تقدر تكون في الطابلو موجوده ديرها في الطابلو مي ما تاثرش لحقاش الي بوزيتيف. داكور. اذا لو سين ديال هاد لو برودوي متعلق باش بهاد لا بارتي باسكو هاد لا بارتي الي بوزيتيف دائما بوزيتيف هادي وما عمرها ما غتنعاد. داكور. دونك رد البال مزيان خذوا ورقه وستيلو الله يرضي على وليدي. تقدر دير في الوسط بحال هكا اجي امتى 2 expo de x plus 1 امتى كتساوي 0 يعني 2 expo de x égale moins 1 يعني expo de x égale moins 1 demi. واش قلنا حنا على هذه؟ قلنا شنو هو الاكس يكون شي حاجه سالبه. اذا هذه ما عمرها ما يمكن لها تساوي 0. دونك عندها ان سين اللي هو لو سين ديالها كامل الي بوزيتيف. داكور. دونك هنا تسمحوا لي جو في افاسي هاد لا بارتي اللي هنا باش نصحوا لينيكواسيون ديالي. دونك هذه واحد الملاحظه بسيطه مي الي فريمون تري تري امبورطونط. ملي كنعرف هاد لي تريك كتنقص عليا الخدمه وكتكون الخدمه ديالي بلو بوينتي. الوغ maintenant s'il vous plaît je vais voir امتى هاد لا بارتي اللي قلنا بقى عندنا فيها الشك expo de x moins 5 امتى كتساوي 0. donc c'est très simple c'est expo de x égale 5. on va introduire ln de expo de x égale le ln de 5. c'est-à-dire tout simplement x égale ln de 5. مزيان. donc d'abord je peux tracer directement le tableau de signes. هنايا نعمل سيدي سي x نعمل سيدي expo de x moins 5 وهنا مباشرة نقدر ندير الضرب ديالهم ونشير ليها هنايا on a quel que soit x appartient à R le expo de x est strictement positif. C'est équivalent quoi? On a 2 expo de x plus 1. هاد لا بارتي هادي مالها كيفاش دايره elle est positive يعني ما كاينلاش نبسطوها نخليوها positif. Donc c'est x من moins l'infini le plus l'infini l'expo de x moins 5 كتنعدم فقط في الالان ديال 5. دونك هنا 0 ادغوات فاش نضرب expo plus وهنا سي moins. Donc maintenant le produit expo de x moins 5 facteur 2 expo de x plus 1 حتى هو تابع غير هذه. هنا غينعدم بيان سور هنا سي بلس وهنا سي موان. دونك maintenant s'il vous plaît اش باغيين هاد الناس؟ باغيين امتى هدف هذا كيكون ستريكتوم بوزيتيف c'est-à-dire جو شيرش هدف هذا امتى كيكون بلس هي بوزيتيف c'est-à-dire l'intervalle ديال لا سوليسيون شنو هو؟ c'est ln de 5 plus l'infini. Donc je vais le mettre ici s égale ln de 5 point virgule plus l'infini toujours ouvert. هنايا strictement يعني قطعا اذا ln de 5 ما تكونش معنا غادي تكون الانترفال ديالها غيكون اوفر c'est-à-dire ما كايناش ln de 5 كاينه جوست لا فالور اللي مورا ln de 5 et plus l'infini. C'est bon. Maintenant je passe l'inéquation numéro 10 حتى هي فيها الجديد بيان سور. ديما نحاول نقلب لك على الجديد باش تحاول تادابا مع هادشي على بركه الله. دونك حتى هنايا عندي ان بارتي فوا ان اوتر بارتي. لا بروميير رومارك نورمالمون خصو يدير ليليف هو انه كيبان لي ان الموان مشتت هنا. كاين الموان هنا وكاين الموان هنا. حنا اش قلنا على الاكسبو؟ اكسبو دو اكس الي بوزيتيف. فاش مضروبه سيدي في موان؟ اذا اش بان لك في موان اكسبو دو اكس الي نيجاتيف. واش مسيول على مزول على موان 4. دونك هذا العجب كله كيفاش داير هنا موت نيجاتيف. هذا كله سالب. هادشي سالب لحقاش موان اكسبو دو اكس موان 4 هذه كامله الي ستريكتومون نيجاتيف. دونك اش غادي ندير دابا انا في نظركم؟ تو سامبلومون غادي نمشي نخدم غير بهذه ولكن ما نساش ان لو سين ديال الاخرى سالب ماشي موجب يعني غادي يقلب ليا اللعب. داكوغ. دونك من الاحسن هنا هذه تبقى عندي وفي لو طابلو تكون حاضره من الاحسن باش تقلب ليا لو سين. الوغ سكو جو فولي دير تشد هاد لا بروميير بارتي بعدا 3 expo de x moins 1 امتى كتساوي 0. دونك هذه ولات خدمه معروفه دابا عندنا. دونك 3 expo de x
égale à 1 يعني x de x égale quoi 1 sur 3 يعني غندخل n هنا وغندخل n هنا اش غتولي الوليدات دابا مباشره بدات تقفز معايا دونك سي x égale le ln de 1 sur 3 شحال كيساوي ln ديال 1 على b moins ln de b دونك انا عرفت فين كتنعدم دونك كتنعدم في واحد العدد سميتو moins ln de 3 لاحظ معايا دابا غادي نجي نعمل سيدي هنايا الطابلو غادي نطراسي نعمل سيدي الطابلو ديالي بكل بساطه دونك لا بروميير لين كوم دابيتود خاصه ب x la deuxième ligne خاصة la première partie 3x fois x moins 1 troisième ligne خاصة بهذه وعاد la quatrième ligne خاصة بلا conclusion ديال الجداء alors تبع معايا x moins l'infini plus l'infini la première partie c'est 3x fois 2x moins 1 la deuxième partie c'est moins x fois 2x moins 4 عندي un seul nombre اللي هو moins ln de 3 دونك اش كندير هنا كنهبط هاد اللعيبات لهنا وهنا كنقول لهم سيدي سي لو برودوي ديال 3x fois 2x moins 1 فاكتور moins x fois 2x moins 4 ديجا هادي قلنا الي توجور نيجاتيف دونك هنا النيجاتيف وهنا النيجاتيف ما فيهاش الهضره هادي فين كتنعدم هنا ادغوات فاش نضرب x في 3 دونك هنا سي بلس وهنا سي موان ماتنون لو برودوي ديالهم موان في موان غيعطيني بلس اي بلس موان غيعطيني موان بيان سور الا انعدم هذا غينعدم الجزء كله طيب هاد الناس اش باغيين هذا في هذا امتى كيكون انفيريور او ايكال زيرو سيتادير امتى كيكون نيجاتيف امتى كيكون هذا العجب نيجاتيف عندنا سيدي ها هو كيبان لك موان قداش شنو هو نيجاتيف هنا سيتادير ملي كيكون سي اكس il joue entre moins ln de 3 et plus l'infini. Donc la solution là tout simplement c'est quoi? Moins ln de 3 plus l'infini. Fermé ou là ouvert? Bien sûr, il est fermé ou égal, donc c'est fermé. وبهذا غنكون كملنا لينيكواسيون نيميرو 10. J'espère bien يكون الحد الان هادشي مفهوم. دابا غندوزو لي زينيكواسيون مي إلا لاحظتي معايا لا ديفيرونس ما بين هادي وهادي هنا معمله سيتادير هنا إلي فاكتوريزي ان بارتي فوا ان بارتي هنا الله يرضي على ولدي إلي ديفلوبي سيتادير ما معملاش إلا عقلتي هادو كنا خدمنا في لي زيكواسيون سيرتو ديك 9 وال10 وال11 ديال ليكزارسيس 3 في لي زيكواسيون غتلقى خدمنا بحال هاد النوع هادو استعملنا فيهم دلتا داكوغ دونك إلا سمحتي لي يا ولدي هادي راه بحال هادشي غير هنايا معمله وهنايا منشوره حتى دابا جيتي تبع معايا هذه مثلا جيتي نشرتي هذه الاكسبو دو اكس في الاكسبو دو اكس هي شنو هي الاكسبو دو اكس سي بيان الاكسبو دو اكس في موان 3 هي موان 3 اكسبو دو اكس عقل عليها دخلها الميموار موان 2 في اكسبو دو اكس هي موان 2 اكسبو دو اكس جبد لي اللي دخلتها في الميموار هي موان 3 اكسبو دو اكس مع هاد موان 2 اكسبو دو اكس هي موان 5 اكسبو دو اكس ودابا موان 2 في موان 3 شحال 6 اذا هذه كامله بحال هي اكسبو دو 2 اكس moins 5 x fois 2x plus 6 خذ الورقه والستيلو ونشرها وغتشوف انك تعطيك نفس ماشي هذه بالضبط المهم كتعطيك نفس لا فورم نفس الطبيعه كتلقى x بو ديال 2x مضروب في شي عدد زائد x بو ديال x مضروب في شي عدد واحد اخر زائد واحد في الاخر يقدروا يكونوا موجبين يقدروا يكونوا سالبين على اي ما عليناش انا دابا كندوي انت نورمالمون هذه خاصك تكون عارف تخرجها سوا بدلتا سوا بالتعميل ديالها كيف ما لا حال خاصك تكون ناضي فيها الوغ نديروا لها ديال دلتا الا بغيتو غتقول لي اول كيفاش دلتا هادشي غنقول لك اودي تو سامبلومون غير ركز معايا الله يرضي عليك راه حنا ديجا درنا على ان الاكسبو ديال اكس الى ترفع للكاري هي نورمالمون شنو هي الاكسبو ديال 2 اكس اذا هنا ولدي نورمالمون راه عندنا اش عندنا الاكسبو ديال اكس مرفوع للكاري سيتادير هنايا راه بحال عندك الاكسبو ديال اكس مرفوع للكاري بهذا الشكل دونك 7 الاكسبو ديال اكس مرفوع للكاري موان 4 l'expo de x moins 3 supérieur à 0 donc هنايا إلا سمحتي لي نقدروا نقولوا مثلا on pose le grand x va remplacer l'expo de x كيف ما درنا في لي زيكواسيون ديال رشاد لا بارتي 2 ديال لي زيكزارسيس اللي درنا هنايا غتولي عندي بحال عندي 7 x كاري وليدي moins 4 x moins 3 supérieur à 0 ها انت ولات عندك واحد لينيكواسيون دوزيام دوغري درتي في ترون كومان يلا عيط للسي دلتا شحال كتساوي اخويا دلتا انا كنساوي موان بي باردون او بي كاري شنو هي بي هي اصلا موان 4 دونك موان 4 كامله او كاري
موان 4 في ا في سي. شنو هي ا؟ هي 7. شنو هي سي؟ هي موان 3. لاحظ معايا كناخذهم بالاعداد ديالهم. دونك اوتوماتيكمون هنايا اش عندي اخويا؟ عندي دلتا نعم سيدي هي 16 موان 4 في هاد الموان في هاد الموان يعطيني بلوس 4 fois 7 c'est 28 et 28 fois 3 c'est 84. Donc c'est 84 et dans delta شحال c'est 100 et 100 elle est positive. C'est bien. Donc maintenant il y a deux solutions. La grande x1 les remplaçات اسمح لي les remplaçات الاكسبو ديال اكس صغيره لقيناها كتساوي نعم سيدي بسم الله moins b donc moins 4 donc c'est 4 moins la racine ديال delta la racine ديال 100 هي 10 donc moins 10 sur 2 fois a qui joue le rôle de a c'est 7 donc c'est 14 donc au lieu de dire il y a 4 moins 10 c'est moins 6 donc بحال عندي moins 6 sur 14 donc بحال عندي moins 3 sur 7 دخلت عليكم بالله شنو كاين الاكسبو دو اكس يساوي موان 3 سور 7 سي با بوسيبل اكسبو الي توجور بوزيتيف اذا هذه بحال ما عطاتنا والو دونك هنا ما يمكنش بقات لي اكس غران اكس 2 كبيره دونك اكس 2 كبيره اللي حتى هي بدورها عوضات الاكسبو دو اكس اش كتساوي نعم سيدي موان بي عاوتاني موان بي اذا موان 4 سي 4 maintenant قبيله قلنا موان لا راسين دو دلتا دابا غنقولوا بلوس لا راسين دو دلتا يعني بلوس 10 sur 2 fois 7, il donne 2 fois 7, c'est 14. Alors 14 sur 14, c'est 1. Bien, donc d'abord, l'expo de x égale à 1. إذا لاش غندير هنا دخل ln هنا دخل ln هنا إذا دخلت ln هنا لأن غيحيد الإكسبو تبقى x ولا دخلتي ln هنايا على واحد ln ديال واحد سي 0 دونك كتنعدم 0 d'où je peux tracer le tableau de signes. Alors on cache beaucoup d'espace mais on n'a pas le choix, on travaille avec les moyens de bord. D'accord? Alors, on a une idée, x من moins l'infini, le plus l'infini, on a une idée, on dit 7 expo ديال 2x, moins 4 expo ديال x, moins 3, كتنعدم في عدد واحد اللي هو 0. هنا tout simplement, qu'est-ce qu'on peut faire ديال الولدي؟ هنايا على اليمين غادي تشوف فاش مضروبه الاكسبو ديال 2x ماتنون اكسبو ديال مضروبه في 7 دونك هي غتكون هنايا وهنا غيكون لو كونترير لو موان داكوغ واخا الدوزيام دوغري الى عندنا غير في بلاصه وحده من ناحيه الاكسبو شوف واش نضرب الاكسبو ديال 2x نضربها في عدد بوزيتيف ولا غيكون الاشاره ديالو هنايا وهنا العكس دونك ماتنون سي فو بلاي حنا بغينا امتى كيكون هادشي كامل بوزيتيف امتى هادشي كامل كيكون بوزيتيف اذا غنقلبوا على لو بلس الي لا لو بلس. Donc lorsque x elle est entre 0 et plus l'infini. 0 et plus l'infini, là l'infini داش فيه l'intervalle ouvert وهنا strictement يعني كاين شو égal c'est-à-dire l'intervalle غادي يكون ouvert. ودابا غادي نمشيو نعم سيدي ليكواسيون نيميرو 12 لا ديرنيير. الوغ هاد لا ديرنيير شنو الجديد فيها هو عندنا الاكسبو ديال 3x اكسبو ديال 2x والاكسبو ديال x. الوغ نورمالمون ما خصناش نتبرزطو ما خصناش نبانيكيو تو سامبلومون il suffit de remarquer ان بالنسبه لي ان هنا عندي الاكسبو دو x موجود هنا وموجود هنا وموجود هنا في هاد الحالات كنحاولوا ما يمكن اننا نعملوا علاش قلت لك الاكسبو ديال x موجود في لي 3 بارتي تو سامبلومون لاحظ معايا ونذكرك بلي ريغل ديال الاكسبونونسيال دونك الا قلت لك الاكسبو ديال x فوا الاكسبو ديال 2x اش غدير انت نورمالمون غدير الاكسبو وغتجمع لي دو بويسونس الاسين دونك x زائد 2 x راه هي 3 x اذا ما كاينلاش تبرصط هاد الاكسبو ديال 3 x راه هي الاكسبو ديال x مضروب في الاكسبو ديال 2 x هاد الاكسبو ديال 2 x هي شنو هي الاكسبو ديال x مضروب في الاكسبو ديال x دونك لا اون بو فاكتوريزي بار الاكسبو دو x سيتادير تو سامبلومون هنا الاكسبو ديال x فاكتور الاكسبو ديال 2x موان 6 الاكسبو ديال x حيدنا اكسبو دو x واحد بقى اكسبو دو x وهنايا حيدنا الاكسبو دو x بقات غير 3 داكوغ هادشي ولا نعرفو امتى كيكون انفيريور او ايكال 0 ولا لاحظتي معايا بكل بساطه الاكسبو ديال x اي ستريكتومون بوزيتيف دونك هذا مهنينا من لو سين ديالو هذا ما غنسوقوش ليه غنتفاهموا فقط مع هادو وهذه راه كتشبه لهادي سيتادو تو سامبلومون اون فا ابلي دلتا ونحسبوا المسائل ديالنا الوغ هنايا نورمالمون اذا ما فيها باس اذا قلنا عاوتاني هنايا اون بوز غير تومبوريرمون باش نخرجوا المسائل ديالنا غران اكس هو الاكسبو ديال اكس سيتادير هنايا بحال ولات عندي وليدي اكس كبيره او كاري موان 6 اكس كبيره
plus 3 inférieur ou égal à 0, delta. Delta, c'est quoi? C'est b carré. B est moins 6. Donc, moins 6 au carré, moins 4 fois A, il y a 1, au fois C, il y a 3. C'est-à-dire, tout simplement, c'est 36 moins 12, c'est 24. 24 est supérieur strictement à 0, donc on a deux solutions. Alors, la grande x1, les remplace l'expo de x, il y a moins b, il y a moins 6, c'est 6. Moins la racine de delta, la racine de 24, il y a, je crois, moins 4 racine de 2. Moins 4 racine de 2. Sur 2 fois a. 2 fois a, 2 fois 1. وهنا الله يرضي على ولدي إلا مشيتي عملتي بجوج الفوق غتعطيك 3 ناقص جوج غاسين ديال 2 سور 2. واحد ما يقدر تعمل الفوق ب 2 باش تختزلها مع 2 التحتانيه. سيتادير تو سامبلومون اش بقات عندي كتساوي 3 موان 2 غاسين ديال 2. Et le grand x2 normalement اللي عندنا le grand x2 اللي رومبلاص حتى هو الاكسبو ديال اكس اش كيساوي حسب القواعد موان بي اذا 6 بلس غاسين دو دلتا سور 2 ا. de la même manière غنعمل ب 2 غتعطيني سيدي 3 زائد 2 غاسين ديال 2 الكل على 2 مشات هذه مع هذه وبقات عندي نعم سيدي 3 بلس 2 غاسين ديال 2. الوغ دابا الله يرضي عليك ان بو دو كونسونطراسيون ما تخاف ما تدخشر ما تدهش. الاكسبو ديال اكس كيساوي هذا العدد دخلت عليك بالله ركز معايا في اكسبو ديال اكس كيساوي هذا العدد دخل هنا ان اش غيوقع غيولي اكس ها هو ودخل ان على هذا العجب ها هو ان على 3 ناقص 2 غاسين كاري ديال 2 وعطيني هنايا اكسبو ديال اكس كيساوي هذا العجب اذا دخل هنا ان على اكسبو ديال اكس غيعطيك اكس ودخل ان على هذا العجب ها هو ان ديال 3 موان باردون بلس 2 غاسين ديال 2. الوغ هنا عندي واحد الملاحظه بسيطه بين قوسين الله يرضي عليكم ماشي كنجيو كندخلوا الان اتونسيون ما تدخل الان حتى تاكد داكشي اللي غتدخل الان خصو يكون ستريكتوم بوزيتيف. الوغ لاحظ معايا اكسبو ديال اكس كيساوي 3 موان 2 غاسين دو 2. اكسبو ديال اكس ديما كيساوي بوزيتيف. هذا واش باش عرفنا حنا بوزيتيف هذا العدد هذا تو سامبلومون في دماغي راني حسبتها 3 موان 2 غاسين ديال 2 3 راه اكبر من 2 غاسين ديال 2. تقول لي كي درتي ليها غنقول لك في الاعدادي قراونا الا بغيتي تعرف شكون الكبير في واحد العددين وصعاب عليك دير الفرق وتعرف قارن المربعين ديالهم. دونك قارن المربع ديال 3 هو 9 مع المربع ديال 2 غاسين ديال 2 شنو المربع ديالو هو 8. 9 كبر من 8 اذا 3 كبر من 2 غاسين ديال 2 اذا 3 ناقص 2 غاسين ديال 2 سي ان نومبر بوزيتيف عندي الحق ندخل ليه الان. داكوغ الوغ دونك دابا بهذا الشيء اش غادي نديرو نقدروا دابا نديرو ان طابلو دو سين نديرو نعمل سي طابلو دو سين وسمحوا لي كاين شويه ديال الضيق هنا في الطابلو مي ما يسالش المهم هو الفكره توصل وانتم الله يرضي عليكم تحركوا ستيلو. الوغ هنايا نعم سيدي غنتكلموا على اكس هنا من موان لانفيني البلوس لانفيني عندي واحد العددين بيان سيغ هذا راه هو الصغير هذا صغر من هذا لحقاش هذا العدد اللي داخل كبر من هذا العدد. دونك هنايا عندي الان ديال 3 موان 2 غاسين ديال 2 وهنا عندي الان ديال اش ديال 3 بلس 2 غاسين ديال 2 وهنايا عندي الداخل اش عندي نعم سيدي تقدر دير هذه بوحدها تقدر دير هذه كامله ماشي مشكل. الاكسبو ديال 3 اكس موان 6 الاكسبو ديال 2 اكس بلس 3 الاكسبو ديال اكس هنا كتنعدم وهنا كتنعدم وهنا كنطبقوا اللعيبه ديال دلتا وديال بين الجذرين عكس اشاره ا. داكوغ ركز لي على الاكسبو ديال 2 اكس فاش نضرب في بوزيتيف هنايا دونك هو اللي غيكون العكس ديالو هنايا وهنا اشاره ا كيف ما كنديروا في طابلو سين شحال من درجه ثانيه. داكوغ ماتنون اون فو كوا اون فو ان هادشي يكون انفيريور او ايكال 0 سيتادير بغيناه سالب. امتى كيكون سالب؟ ها هو ما بين هاد العددين اللي كيبانوا لك في شكل. دونك اس ايكال من الان ديال 3 جو كروا موان 2 غاسين ديال 2 jusqu'à ln ديال 3 plus 2 racine ديال 2 c'est inférieur ou égal donc c'est fermé donc l'intervalle fermé maintenant
confirmer maintenant, هي la solution. De cette façon, غنكونوا شفنا les inéquations ديال l'exercice 4 في la série اللي bien sûr affichات عندكم هنايا في la vidéo. J'espère bien ان هادشي ديال لوسين تكونوا ضابطينو مزيان باسكو كنت متاكد اننا ملي كنترينيو على واحد النيفو ان بو الفي بالنسبه لنا داكشي الاخر كنميتريزيو ببساطه الا كان قل من هذا النيفو. دونك جو vous souhaite bonne continuation, bon courage et à la prochaine.